الرحيم. مسلسل بالحفاظ المتقنين في علم الحديث. قال الفقيه ولي الله رفيع عنه وله تصانيف في فنون الحديث. شافاني ابو طاهر وكان محدثا ثقة على فيه الشيخ ابراهيم الفردي وكان محققا جليل القدر في علم الحديث. وعن شيخه الشيخ حسن العجيمي وكان محدثا متقنا. قال اخبرنا محدث الوقت الشمس محمد بن العلاء البابلي عن المحدث ابي عبد الله محمد بن عبد الله الانصاري المعروف بحجازه الواعظ والشيخ الحافظ سالم السنهري. فالاول عن المحدث الشمس محمد التنجيدي عن الحافظ شمس الدين محمد السخاوي والحافظ عن الشيخ الحافظ النجم الغيطي. حدثنا الحافظ شيخ الاسلام زكريا قال السخاوي وزكريا كلاهما قال حدثنا إمام الصناعة يحيى زمانه الحافظ بن حجر العسقلاني والحافظ تقي الدين يقول محمد بن فهد الهاشمي المكي وغيرهما من العلماء الجلة الحفاظ. قالوا وأخبرنا الحافظ المكي وغيرهما من العلماء والجلة الحفاظ. قالوا أخبرنا الحافظ زين الدين يقول عبد الرحيم بن حسين المعروف بالعراقي. قال أخبرنا الحافظ أبو سعيد وأيل بن الكيكلدي. قال قرأت على الحافظين عبد الله محمد بن أحمد بن عثمان الذهبي. قال أخبرنا الحافظ أبو الحجاج يوسف بن الزكي عبد الرحمن بن يوسف المزي. قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن عبد الخالق بن طرخان. قال السخاوي وزكريا قال أخبرنا أيضا المحدث أبو محمد عبد الرحيم بن الفرات الحنفي. قال أخبرنا الحافظ القاضي عز الدين يقول عبد العزيز بن محمد بن جماعة عن الحافظ الشافعي أحمد عبد المؤمن بن خلف الدمياطي. قال أخبرنا الحافظ الزكي وأبو محمد عبد العظيم بن عبد القوي المنذري. قال ابن طرخان والمنذري كلاهما أخبرنا الحافظ أبو الحسن علي بن المفضل المقدسي. قال أخبرنا الحافظ أبو طاهر أحمد بن محمد السلفي. قال أخبرنا الحافظ أبو الغناء محمد بن ربيع النوسي. قال أخبرنا الحافظ أبو نصر علي بن عبد الله بن مهولا. قال حدثني أبو بكر بن مهدي يعني الحافظ الخطيب. قال حدثني الحافظ أبو حازم العتبي وهو عمر بن أحمد بن إبراهيم بن عبد الله. قال حدثنا أبو عمرو بن مطر ومحمد بن جعفر بن محمد بن مطر النيسابوري المذكور بما يدل على الوصف بالحفظ. قال حدثنا إبراهيم بن يوسف قال حدثنا الفضل بن زياد القطان صاحب أحمد بن حنبل. قال حدثنا أحمد بن حنبل. قال حدثنا زهير بن حرب وأبو خيثمة قال حدثنا يحيى بن معين. قال حدثنا علي بن المديني. قال حدثنا عبد الله بن معاذ. قال حدثنا أبي. قال حدثنا شعبة عن أبي بكر بن حفص عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنها أنها قالت كنا أزواج النبي صلى الله عليه وسلم يأخذن من رؤوسهن حتى تكون كالمرة. قال الشيخ إبراهيم قال السخاوي هذا حديث صحيح عجيب
مسافہ کرنے میں بہرحال یہ سلسلہ چلتا چلا آ رہا ہے. باقی روایتیں ساری گزر چکی ہیں, اسی کو سامنے رکھ کر کے عمل کیا جائے. دعا کر لو. یا اللہ جو کچھ ہم نے پڑھا ہے اس پر عمل کی توفیق عنایت فرما, ہمارے قلوب کے اندر اس کو پیوست فرما. یا اللہ اتباع سنت کی توفیق عنایت فرما. یا اللہ دارالعلوم کو دن دونی رات چوگنی ترقیات عنایت فرما. ہم میں جو بیمار اور متعلقین بیمار ہیں یا اللہ ان کو شفا عنایت فرما. یا اللہ ترکی اور شام کے اندر جو زلزلہ آیا ہے یا رب العالمین ان کی مدد فرما اور ان کو شفا عنایت فرما. جو بچ گئے ہیں اور جن کا انتقال ہو گیا یا اللہ ان کی مغفرت فرما. یا اللہ پورے عالم کے اندر امن و سکون قائم فرما. ہندوستان کے اندر بھی امن و سکون قائم فرما. جو لوگ دعاؤں کے لیے کہتے ہیں یا اللہ ان کی جائز مرادیں پوری فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وأصحابہ ذریاتہ اجمعین برحمتک. بھائی مسافہ کی کوشش نہ کیجیے. مسافہ جو ہے زیادہ مستحب ہے اور کسی کو تکلیف دینا ناجائز ہے.